سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. احنا جينا وجبنا لكم الجديد في الجلالبه البنات، طرز والراندا، وشوفوا الخدمة كيف دايرة. ال crêpe de soie qualité. زيدي لهنا القدام باش تبان لكم الخدمه. شوفوا الالوان اللي دخلنا في هذا ال rose بارد، راه واخا هكاك التصوير ما عطيش حقه، يعني اللون تيبان بحال بارد، ولكن ها هي كتبان لكم الخدمة كيف دايره. شوفوا الكميمات، شوف كلها مطرقه بالراندا البنات، والفتيحات في الجناب، الفتيحات في الجناب البنات. Crêpe de soie. وسمحوا لينا على الازعاج ديال الطريق. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والثمن راه مناسب، والتوصيل جميع المدن وجميع الدول. البنات ها هو ال rose indien. شوفوا يا البنات الخدمة الراندا كيف دايرة، عريضة بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم داكشي عريض ومنبته. شوفوا البنات راني كنحاول نقرب لكم الخدمة باش تبان لكم. الكريب première qualité، يعني crêpe de soie مطرقه كلها بالراندا من الجناب، كلها راندا، كلها راندا البنات. شوفوا الكميمات ديالها، شوفوا راسلكم، شوفوا الخدمة. شتيها ها هي توريه لبست لينا الموديل الثاني. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش كيجي كيحمق، فيه الطرزه في الجناب. شوفوا الطرزه، شوفوا الفتيحات. توريه هزي سميتو من الجناب، شوفوا كيفاش جا بنات. شوفوا الخدمة كيفاش داير الراندا البنات، والطريزه في الكمام، والطرزه في الطرز في الجناب، كله مطرق بالراندا، كله مطرق بالراندا، كيحمق البنات. doré.